2 1 2 3 4. حبيبي يسعد أوقات وعالجمال سلطان في نظرته وابتسامات وفرحة فرحتك يا زمان ولما يخطر بأوانه ترقص ولما ينعم بكلامه تعزف الألحان أحلف بحبه وغرامه أخطأ الأيمان عمر الخيال ما يجيبش مثال في كمال وجمال زي حبيبي. واو اسمك ايه؟ رنا من مصر. الله الله الله. على مصر واهل مصر وجمال مصر. يعني ربنا يسعد اوقاتك وايامك وحياتك زي ما انت اسعدتينا دلوقتي يعني بجد. انت خطيره يا رنا، ما شاء الله عليكي وعلى صوتك وعلى احساسك. هايله، صوت رائع، مشبع بالشجن وبالشرقي وبالاحساس. كتير اتخذت وكتير بنبسط انك عن جد اقدر اقنعك تكوني معي. لا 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 لن اقبل. رنا بدك تنقل، بده يخدمك ويساعدك ويخليك تكوني باحلى شيء ممكن. هقول لك على حاجه، انا انضميت لذا فويس. تعرفي ليه؟ عشان وانا قاعده ورا ما اشوفك صوتك ياخذني لمكان ثاني. انا بالنسبه لي صوتك خذني مكان بعيد. بس انا برمت لك اول شيء رنا. انا لا، انا اول واحد. رنا ما بقول لك ايه، وقفت بس ما برمت لك. طبعا هو لما انا بوقف الصوت كان هذا احتراما له. طب لو كده انا جايه كمان. يلا بينا خلاص. انا جايه كمان. لا ما في خلاص. اليسا ابدا، اليسا انت حبيبتي، انت حبيبتي والله. ابدا وانت حبيب قلبي، بس هي حبيبتي كمان. انا عايزاكي معايا. لا رنا انا برمت لك قبل، بدك تنقيه. لا بزعل قدام المايك علشان كل الناس تسمعك. شوفي حماية. اذا صرتي كريمه انضميتي في فريقي، انا فريقي الايه يعني الباور. اسمعي، حلبسك البروش ده وحانجزك وهاخدك معايا وحنروح علشان تكوني احلى صوت. كلام برضه كلام. انت بتعرفيني انا صاحبة كلام. رنا الاحساس هذا كله لمين ومن مين؟ الاحساس ده كله لابني ما شاء الله، ربنا يحفظه لك. خليه يجي لهون. يا جو، I love you. تعال يوسف. يا يوسف تعال حبيبي، تعال يوسف يوسف تعالى ماما ربنا يخليك. تعالى لو عاوزه يوسف تعالي علي. يوسف اللي هيختار. انا اخترت
الأربعة. لا ده الأربعة؟ يوسف مش سهل يا جماعة. لا هو اختارني اول واشر عليا. حمائي انزل وسيبها تختار. أنا هروح أقعد مكاني. خلص هروح أقعد مكاني، أنت عارفة هتقولي إيه. سيب لي الطلعة دي. يلا. أنا ما تسيب الطلعة دي طمنتني بصراحة. رنا هقول حاجة واحدة بس. عارفة أحلى حاجة الله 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 الله. فيكي تيجي فيه قمر ده اللي تتساوي بيه. تعالى أقولك أحلى حاجة فيكي إيه، ولا أنت فاهمة قصدي واللي بالي فيه. فيكي اللي أنا حلمت بيه. هختار حبيب قلبي حياتي حمائي. حياتي. مبروك مبروك. يس. انا بدي اقول مبروك لحمائي. يعني لحظة واحنا ما نستاهل يعني. بيستاهل بس بدي اتشكرك انه عملتي لنا هذا الجو الحلو، لنا كلمه. ميرسي لدعمكم ليا، اشكركم. شرفتي فريقي واحنا اجمد فريق. برافو.